سلام جماعة. بسوي اليوم خبز ماخذه نفس فكرة خبز الترمس اللي سويت لكم اياه، بس هالمرة راح اسويه بطحين اللوز. سويت امس صمون، وسويت اليوم خبز فلات بريد، وسويت تصويت على الانستغرام اي وحدة من الوصفات يبونها اليوم، وصار تصويت على الخبز. فاليوم ان شاء الله وصفة الخبز وباكر وصفة الصمون. راح تكون نفس مقادير عجينة الترمس بس مع تغييرات بسيطة. فالمقادير راح تكون نفس خبز الترمس مع تغييرات بسيطة. أول شيء طبعا بدل الترمس راح يكون طحين لوز، ملح، بيكنج باودر، السيليوم هاسك. كنت قاعدة أقول فيسيليوم هاسك، واحدة قالت لي هو النطق ماله فيسيليوم ولا سيليوم؟ كلامها صح، المفروض يكون سيليوم، بس لأنه بالعربي دائما أشوفهم يكتبونه فيسيليوم فكنت قاعد أقول فيسيليوم. صح، النطق ماله سيليوم مو فيسيليوم. في ناس قالوا بعد يسمونه بذور القاطونة، في ناس قالوا بأنه يسمونه عشبة الأسفقول. هذا اللي الناس قالوا. هذا هو حق اذا بتشوفونه، هذا هو. اوكي، التغيير راح يكون ان انا راح اضيف له زيت، اي نوع زيت عندكم انتم تستخدمونه. انا راح استخدم هذا زيت زيتون بس مو بكر، فما في نكهه. انا راح استخدم هذا لانه ما بي نكهه زيت زيتون في الخبز مالي. انتم كيفكم، اي نوع زيت تبون تستخدمونه استخدموه. وراح نستخدم ماي مغلي بس الكميه راح تكون غير. الحين بالطحانه مالتي راح احط نص كوب طحين اللوز، راح احط عليها نص ملعقة من بيكنج باودر، وراح احط هذا تقريبا قد ربع ملعقة كبيرة، يعني تقريبا نص ملعقة صغيرة ملح. العجينة هذه تحتاج ملح، اللوز والسيليوم هاسك يحتاجون ملح، طعمهم وايد ماسخ. السيليوم نحتاج كذي ملعقة صغيرة بهالطريقة، مو هرمية أبدا، يدوب مليانة عدل. الحين حق الزيت نحتاج تقريبا قد نص ملعقة كبيرة، تقريبا ملعقة كبيرة. أوكي، ملعقة كبيرة أحسن، خلي يصير ناعم. هني بعد في فرق، غير الزيت راح يكون في فرق بالماي. حق الترمس نص كوب من الترمس حطينا نص كوب ماي، هني راح نحط مقدار ونص قده. يعني الحين احنا حطينا نص كوب من الطحين، راح نحط نص كوب من الماي المغلي، لازم يكون مغلي عدل، وفوقه بعد نص ثاني. هذا نص يعني نص كوب وربع كوب، يعني كوب الا ربع، مقدار ونص من الطحين راح يكون ماي مغلي. الحين هذا راح اخلطه. الحين الخلاط لان عندنا ماي مغلي، لا تخلون السرعه عاليه علشان ما يفور ويطشر كل مكان، خلوه على ابطا سرعه عندكم. فتحوا، خلوا اول ما تشوفونه خلاص انخلط وهدى، بعدين تسرعون السرعه. الحين كل شيء اوكي، سرع عليه. كفاية عليه كذي، راح تكون العجينة مخلوطة عدل كفاية. شوفوها. الحين مدها بالصينية. بالنسبة حق الصينية، إذا أنتوا فرنكم كبير وصينيتكم كبيرة، حاولوا تبعدون الخبز على أساس إنه ما يلصق على بعضه. أنا صينيتي صغيرة فراح أسوي كل خبزة بروح. العجينة شوي تلصق، تحتاج إما إن الصينية مالتكم تكون نوعية ممتازة ملاصقة، او تحطون تحت الورق. حتى لو كانت العجينه ملاصقه ترى تحتاجون تحتها زيت. انا اليوم استخدمت تحتها زيت، ما صقت وايد، شويه نتفل صقت. قالوا لي بان صينيتك مو زينه. المهم الناس كانوا قاعد يقولون حطي تحتها ورق البارشمنت. انا ما كنت حابه استخدم ورق البارشمنت لسبب واحد، ان عندي وايد متابعين من دول يقولون احنا ما قاعد نحصل ورق البارشمنت واشياء كذي، فكنت قاعد اجرب بطريقه ان ما استخدمه فيها. فاللي راح اسويه بان الخبزه الاولى راح استخدم البارشمنت، الخبزه الثانيه ما راح استخدم الورق، راح ازيتها بالزيت واوريكم. الحين الكميه هذه راح تصير حق خبزتين، فراح اخذ نص الكميه وافردها بكل بساطة كذي بالملعقة. راح تفردونها وتسوونها قرص. الحين كافردتها قرص،
نسيت اقول لكم ان من البدايه غير انكم تكونون غالين ماي حق العجينه، هم تكونون فاتحين الفرن على 250 من فوق وتحت. نبي الفرن يكون حار عدل على اساس الخبزه تتفخ وتصير حلوه وما تنشف معنا. الحين هذا راح ادخلها الفرن. هذه الخبزة طلعتها من الفرن، خذت 6 دقايق معي. للحين بالنسبة حق البارشمنت لا نفس السالفة، أنا عندي حتى الزيت كان أحسن. المهم هذه الحين راح أشيلها أحطها على الراك هني، حطيتها هني على الراك عشان تبرد. الحين بسوي الخبزة الثانية. إذا أنتم فرنكم كبير وعندكم صينية كبيرة وتسوونهم ثنتين مع بعض أوكي تمام ممتاز. أنا فرني الكبير حرارته مو مضبوطة فما أحب أستخدمه، عشان شي أستخدم الفرن الصغير. فعشان فرن صغير وما أقدر أحط غير خبزة واحدة، اللي راح يصير بأن هذه لما تتم راح تتماسك أكثر، راح تصير ربري أكثر. فاللي راح أسويه إذا أنتم بتسوون خبزة ورا الثانية غالبا راح تتماسك عندكم. شوف العجينة هذه الحين تماسكت أكثر من توا. فاللي تسوونه إذا أنتم وضعكم نفس وضعي بتسوون واحدة ورا الثانية، اللي تسوونه نفسه بس تحطين شنو؟ صبة ماي مغلي مو وايد، شفتوا الصبة بسيطة كلش، ونرد نضربها بالخلاط عشان ترد تلين. بس ضربة واحدة بس قد انها ترد مرة ثانية تنخلط مع الماي المغلي فترد العجينة تلين. شوفوا الحين نرد مرة ثانية نستخدمها. إذا أنتوا فرنكم كبير ممتاز، فرنكم صغير سووا الحركة هذه. الحين هذه عند العجينة راح أدهن الصينية. أنا بالنسبة لي شوفوا الخبزة، خل أوريكم الخبزة هذه ما صقت، لكن بالنسبة لي اتس اوكي. يعني بالنسبة لي هذه مع التزييت الصينية وضعهم نفس الشيء، بس شوفوها حلوة وناعمة. شوفوها شلون ناعمة، وايد حلوة وما فيها لزوجة على فكرة. فالحين حق اللي ما عندهم بارشمنت بيبر، على فكرة ورق الزبدة لا، ورق الزبدة ما يدخل بالحرارة، لازم يكون بارشمنت بيبر أو اللي اسمه بيكنج بيبر. فتحطون زيت بس لا تحطون وايد، إذا حطيتوا وايد ما راح تنمد معاكم العجينة. حطوا بس قد يدوب إن هي ما راح تلصق معاكم. والحين باقي العجينة حطوها ومدوها نفس ما سوينا في أول واحدة. يبين اوكي. شوفوها لو كنا مو حاطين لها صبة الماء المغلي وضاربينها مرة ثانية كانت راح تكون وايد لزجة وثقيلة صعب تمدونها، لكن الضربة هذه مع صبة الماء القليلة هذه شوفوها ردتها مثل جديدة، لأن السيليوم يكون تخثر فيها فتكون صايرة ربري، لكن كذي شوفوها ردت انمدت بكل سهولة. هذه ضبطوها مثل ما قلت لكم، لا سميكة ولا ضعيفة، وردوا حطوها بالفرن مثل ما قلت لكم على 250 بنص الفرن تحطونها. الحين هذه الخبزة الثانية طلعتها من الفرن وخليتها ترتاح وتبرد عشان اقدر امسكها. الحين عندنا هذه اللي بالبارشمنت وهذه بالصينية اللي تحتها زيت، ما في وايد فرق. فاذا انتم ما عندكم بارشمنت ما تبون تستخدمونه ترى ما في وايد فرق. يعني شوفوا انا شلتها بعد ما بردت، لما شلتها ترى شوفوا بس هني لازقة. العيب مو بالصينية ولا شيء، العجينة نفسها دلوعة تبي عناية. شوفوها ناعمة وما فيها أي شيء وما لصقت بشكل يعني إنه خرب عليها. اتس اوكي. ما عندكم بارشمنت لا تستخدمون بارشمنت. شوي بعد طولت عليها، هذه شوي تحمشت أكثر. هذه اللي هي بالبارشمنت هم كذي لينة، هذه تفتح من النص لكن ما ينفع تنحشي لان القشره الخارجيه خل اوريكم خفيفه ترى، فهذه تنفع تسوون فيها راب او تلقمون فيها مع البيض مع الجبن مع الكاري مع الحمسات. ما تنفع انكم تحشونها، لا تسوونها راب. بس شوفوها لينة، هذه من ورا هاي من قدام، هذه هي الخبزه
ناعمة وطرية، وحتى لما تبرد، حتى اللي انا سويتهم الظهر وخليتهم مكشوفين للحين ناعمين طريين ما ينشفون بعد فترة. فانتوا اذا تاخذون ويك اند تسوي لكم منه كمية، تخلونه يبرد عدل، تحطونه بتشيز بالفريزر، ويظل عندكم تشيز، يظل عندكم خبز كيتو اي وقت تبون طلعونه من الفريزر تسخنونه، المفروض ما يصير فيه اي شيء ويتم معاكم. وهذا هو الخبز الكيتو فيجن، شوفوا شلون ناعم، مثل خبز لبناني، مثل خبز ايراني اللي انتم تسمونه خبز التنور. ما في اي مشاكل، من اروع ما يمكن، وشفتوا سهل ومكوناته بسيطة. اللي يجربه عطوني فكرة اذا عجبكم ولا لا.